إذن اليوم غادي نديرو لي زيكزارسيس دو لا باج 26. كاينين شي بنات طلبوا مني انني ندير لهم هاد لا باج. Tirer une information d'un texte. Quelle est la question هي quelle est la propriété commune entre l'état liquide et l'état gazeux? Quelle est la propriété commune entre l'état liquide et l'état gazeux? دونك بغينا كنقلبوا هنا على لا بروبريتي كومون، يعني الخاصيه اللي مشتركه كومون entre quoi entre l'état liquide et l'état gazeux. Un liquide prend la forme du récipient qui le contient. Un liquide prend la forme du récipient qui le contient. يعني قال لك هنا واحد الليكيد يعني سائل كياخذ الشكل ديال الإناء الذي يحتويه. Prend la forme du récipient qui le contient. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire qu'un liquide n'a pas de forme propre. يعني أن الليكيد ما عندوش شكل خاص. هادشي راك ديجا هضرنا عليه. يعني إلا كان عندنا واحد الليكيد مثلا هنا ليكيد درناه في هاد لو بيشير، هاد الكاس اللي على هاد الشكل هكا تقريبا اسطواني. دونك هاد لو ليكيد هذا خدا الشكل ديال هاد لو بيشير، ولكن فاش درناه في هاد الاناء هذا هو لو فيغ ا بيي. ديجا هضرنا على لو فيغ ا بيي، هو هذا مزيان ملي لقينا التصويره هنا باش تعرفوه. لو فيغ ا بيي كيتسمى لو فيغ ا بيي حيت عنده واحد الرجيله هنايا، عنده واحد البيي. الا خدينا نفس الليكيد ودرناه في هذا الكاس ودرناه في هذا الكاس غادي يبان لنا ان في هذا الكاس غادي ياخذ الشكل ديال هذا الكاس، وفي هذا الكاس غادي ياخذ الشكل ديال هذا الكاس. دونك لو ليكيد n'a pas de forme propre. هاد الخاصيه الاولى واش مشتركه مع ان غاز ولا لا؟ واش ان غاز a une forme propre؟ واحد لو غاز ديما عنده واحد لا فورم بروبر؟ لا، حتى لو غاز حتى هو تياخد لا فورم ديال لو ريسيبيون كي لو كونتيان. يعني حتى لو غاز كياخد الشكل ديال الاناء الذي يحتويه. الا خدينا واحد لو غاز ودرناه في واحد لو فلاكون يعني مثلا قرعه، مثلا الشكل ديالها هكا، الشكل ديال هاد القرعه مثلا هاد لا بوتي الشكل ديالها هكا. وخدينا واحد الفلاكون اخرى الشكل ديالها باغ اكزومبل جو سي با مثلا نقدروا نديروها هنايا. هادي فلاكون 1 وهادي فلاكون 2. درنا واحد لو غاز في لو فلاكون 1 ونفسو درناه في لو فلاكون 2. غادي يبان لينا انه غادي لو غاز في هاد الفلاكون 1 غادي ياخذ الشكل ديال لو فلاكون وفي القرعه 2 غادي ياخذ الشكل ديال القرعه 2. اذا ان غاز اوسي نا با اون فورم بروبر. اذا هاد الخاصيه هادي اللي كاتبين لنا في الاول un liquide prend la forme du récipient qui le contient il n'a pas de forme propre. يعني واحد السائل كياخذ الشكل ديال الاناء الذي يحتويه. اذا هو ما عندوش واحد لا فورم بروبر، ما عندوش واحد الشكل خاص. اوسي ان ليكيد ما عندوش واحد الشكل خاص. اذا هاد الخاصيه هذه هي خاصيه مشتركه بين ليطا ليكيد و ليطا غازو. نكملوا لي بروبريتي الاخرين. Deuxièmement, le volume d'un liquide ne dépend pas de la forme du récipient. Il a un volume propre. ما معنى هذا؟ معناه إلا خدينا واحد الليكيد ودرناه في هاد الإناء ودرناه في هاد الإناء، خدينا 1 لتر من واحد الليكيد مثلا زيت ولا حليب ولا، ودرناه في هاد الإناء ودرناه في هاد الإناء، واش كيتغير لينا لو فوليوم؟ واش هنا كيكون 1 لتر وهنا كيتزاد ولا كيتنقص؟ كيبقى نفس لو
فوليوم، نفس لو فوليوم. مثلا الا سخراتك ماماك تجيب واحد مثلا واحد 1 لتر ديال الحليب، كل مره كتعطيك واحد الاناء فاش كديرو. مره غتعطيك مثلا واحد القرعه تاع البلاستيك، مره غتعطيك واحد القرعه تاع الزاج الشكل ديالها مختلف على القرعه ديال البلاستيك. دونك مول الحانوت غادي يعبر لك 1 لتر وغادي يديروا لك في القرعه. هذاك الليكيد غادي ياخذ هذاك الحليب غادي ياخذ شكل اناء، يعني شكل القرعه اللي عطيتيه. يعني الخاصيه الاولى نا با اون فورم بروبر، ولكن كيبقى نفس لو فوليوم 1 لتر 1 لتر ما كيتغيرش. دونك لو فوليوم ديال الليكيد نو ديبون با، لا يتعلق بشكل دو لا فورم دو ريسيبيون، ما كيتعلقش بالشكل ديال الريسيبيون. خدينا 1 لتر من شي حاجه من 1 ليكيد كيبقى 1 لتر كما بغى يكون الاناء الذي يوجد فيه. عكس الغاز، الا خدينا غاز مثلا عندي واحد السرنقه هنايا، ها هي، الا درت هكا الا درت هكا شنو عندي هنايا؟ شنو عندي هنايا؟ عندي الهواء. الهواء، اذا الهواء هنا راه فاش جريت هادي ديال السرنق، فاش جريتها راني دخلت لاغ، دخلت لها الهواء. اذا الهواء دخل هنا وشنو دار؟ خدا الشكل ديال هاد السرنقه هادي. اذا الهواء هو سي ان غاز، دونك خدا الشكل ديال هاد السرنقه. دونك لو غاز ما عندوش اون فورم بروبر كما شفنا في لا بروبريتي الاولى. ولكن بالنسبه لو فوليوم، انا مثلا حبست دخلت واحد لو فوليوم هنايا مثلا 2 مليلتر، وغادي نحبس، غادي نسد هاد الفتحه ديال السرنقه. واش غادي ندير؟ غادي الى جريت عندي المكبس ديال السرنق، شنو كيبان لكم هنا؟ ما بقاش دخل لاغ، انا ساده الفتحه ديال السرنقه. ولكن لو فوليوم شحال ولا؟ لو فوليوم ولا مثلا فايته 4، مثلا 4.5. اذا لو فوليوم هنا ديال لاغ اللي هو ان غاز تزاد. ولكن الا ضغط هاد المكبس، ضغطت عليه هكا، شنو كيوقع؟ نقص لو فوليوم ديال لو غاز نقص. اذا شنو كيبان لينا؟ تيبان لينا ان لو فوليوم دان غاز ديبون، يعني كيتعلق دو لا فورم دو ريسيبيون، يعني الشكل ديال الحاجه اللي كتحتها. وي كذلك الا خديت مثلا نقدر ناخذ واحد 2 فلاكون الاولى هي خاويه يعني عامره، باش عامره بلاغ. دونك لو فوليوم ديال لاغ اللي فيها مثلا خديتها مسدوده، دونك فيها واحد لو فوليوم ديال لاغ. ولكن الا شديت هاد الفلاكون حيدتها ودرت عليها فلاكون اخرى هكا، يعني ولاو عندي بحال هاد الشكل هكا. دونك اش دار هنا؟ لاغ خرج منها، مابقاش شاد ليا غير هاد الفلاكون هادي، خرج من هاد الفلاكون مشى للفلاكون الاخرى. اذا هنا شنو وقع لو فوليوم ديال هاد لو غاز؟ هنا لو فوليوم ديال هاد لو غاز شنو وقع ليه؟ تزاد.